3 أو 4 ساعات أو أكثر من هذا من مدرجات استاد القاهرة، يعني وكأننا في مدرجات 5 جويلية أو ملعب جزائري آخر. معي بعض الأنصار الذين لم تتعبهم الرحلة الطويلة قبل المجيء إلى الجزائر. السلام عليكم. وعليكم السلام يا خويا، ان شاء الله نربحوا 1 2 3 viva l'Algérie، مربوحه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله نديو، ان شاء الله نديوها الجزائر ان شاء الله. السلام عليكم خويا، ان شاء الله اليوم ندو الكاس معنا ونشكروا الدولة الجزائرية اللي وفرت لنا كلش وعمرنا الاستاد، بارك الله فيهم. الفوق، ابعث للفوق. بربي ان شاء الله اليوم الزوجه، بربي ان شاء الله 1 2 3 viva l'Algérie. يا مربوحه، مرغايه مرغايه. ان شاء الله، ان شاء الله نجمه ثانية ان شاء الله هنا، ان شاء الله نجمه ثانية يا ربي. ان شاء الله النجمة الثانية، 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله deuxième، ان شاء الله، ان شاء الله رانا في 20 ans ما فرحناش، ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله هذا drapeau، هذا drapeau تاع ام درمان، souvenir تاع ام درمان، بربي ان شاء الله نربحوا عليه والنجمه الثانية ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. شوف، حنا جينا القاهرة عندنا deux objectifs، يا ندو la Coupe d'Afrique يا ندوها، وهكذا تروح. ان شاء الله نجيبوها، نربحوا 2-0 ان شاء الله. Bon، درنا ال parcours الاخر تاع من ال début حتى la fin sans faille، وان شاء الله اليوم نربحوا 2-0 ونجيبوها ان شاء الله. نربحوهم كاع، نربحوهم كاع، نربحوهم كاع. هذه هاد la coupe البنتي جابت الباك 17 معدل والامين. يا نربحوا، يا نربحوا، يا نربحوا، ما كان السينيغال لا والو. عندك. 1 2 3 viva l'Algérie، محاربي الصحراء. هكذا. الوهاب عائلتين والوهاب. الشروق تريد Coupe d'Afrique، الشعب يريد Coupe d'Afrique، 1 2 3 viva l'Algérie، بابي ان شاء الله في الجزائر Coupe d'Afrique. نشكروا بالماضي ونشكروا جميع اللاعبين، المنتخب الوطني كامل. 1 2 3 viva l'Algérie، هذه النجمة الثانية ندوها اليوم، ندوها. كايناش pour rien، ان شاء الله رانا مرجعينها معايا. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم انصار المنتخب الوطني متواجدين هنا بقوة. احنا رحنا من الصحراء للشهر نمدوا الكاس ان شاء الله، جرتنا زينة. تحية الجزائر وتحية الجيش الوطني الشعبي. اسمح لي دقيقه. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نزاو اليوم، والشروق مشكور اخويا اللي دير فيه. 1 2 3 viva l'Algérie، بربي ان شاء الله نجمع الزوجة. هيا الثورة، هيا الثورة، قاعد قاعد قاعد. يا وناس الجيش، 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله بكل روح رياضية نفوزوا اليوم ونعاودوا نرجعوا بها الكحلوشه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله في خاطر زواجنا هذه ديها زواجنا dédicace، وان شاء الله نجيبوا الكحلوشه ونجوا للجزائر ان شاء الله. ان شاء الله نربحوا ان شاء الله، ويدخل لنا بوداوي ويفرح لنا الصحراء كاملة ان شاء الله. بالماضي اذا خدم خدمته، وان شاء الله النجمة الثانية نفرحوا كاع الجزائر كاملين. نجيبوها كحلوشه ان شاء الله، نجيبوها رابحين ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا يفرحونا، انا تعبين وشقينا، ان شاء الله يفرحونا، يجيبونا الكحلوشه نهبطوا بها الجزائر، نزاو كاع يا خويا، و dédicace كاع الغرداء وليدات الحاج مسعود. خويا السلام عليكم، انا جيت، شوف، جيت من السعوديه، انا حضرت la finale تاع 90، OK، ومن 90 ما زدتش دخلت للستاد حتى اليوم. جيت spécialement من السعودية باش ان شاء الله نعاودوها. كاينه حاجه، ان شاء الله باذن الله راح نربحوا 1-0، الماتش راح يكون مغلوق، OK، يكون مغلوق. وعلاش؟ التاريخ راح يعيد نفسه. احنا كسبنا ضد نيجيريا، كانوا في المجموعة تاعنا وربحناهم في la finale. الحين كسبنا السنغال في المجموعة وراح نربحهم finale. راح تكون مفاجاة ان شاء الله، راح قديوره يسجل لان اللعب مغلوق. قديوره محرر بكره مباشرة راح يسجل هدف سهل. وشكرا، سلامي الحار اهل ديار جماعة bloc trois والعائلة كلها، شكرا. السلام عليكم، ولا غير عندنا meilleure équipe، نسهلوا ندو Coupe d'Afrique، ونشكر السلطات المصرية عاونونا بزاف بزاف، وان شاء الله دو Coupe d'Afrique نجمع deuxième ان شاء الله. تحية ناس بليده ولاد حومتي كاع. يا خويا ان شاء الله نديوها، وان شاء الله ما يروحش تعب الشعب هذا كامل في باطل ربي ان شاء الله. ان شاء الله نجيبوا كحلوشه تروح للدار ان شاء الله، وان شاء الله اخويا ما يروحش تعب هكاك برك اخويا ان شاء الله. ان شاء الله مربوحه اليوم وتعبنا ما يروحش باطل. 1 2 3 viva l'Algérie. اذا هكذا هي الاجواء هنا بملعب القاهرة قبل انطلاق مواجهة المنتخب الوطني بنظير السنغالي امسية. اليوم. نعتذر عن كل ما حدث، فهذا هو المباشر المهم، فوز المنتخب الوطني عشية اليوم. إليك الخط زميلي قمر. لا تعتذر يا ياسين، فالأجواء جميلة وجميلة جدا ومميزة. لا نريد اعتذارا بل نريد فوزا يا ياسين، نريد الكأس الكحلوشة يا ياسين.